ده كان أول يوم في السنة التانية لإيزومي يو، الواد اللي دايما بيحصل معاه مصايب صغيرة وما عندوش أي حظ خالص. الصبح بدري إيزومي اتأكد إنه يخرج من البيت بدري عشان ما يخليش حبيبته شيكاموري مستنى كتير، لكن تخيلوا أول ما خرج من البيت اتكعبل في حجر قدام بيتهم ووقع على الأرض وهو بيحاول يتفادى وقوعه، وده خلى شيكاموري تستنى كتير. وصل المكان اللي هم اتفقوا يتقابلوا فيه أخيرا وهو بينهج، شعره مقلوب ومتبهدل تماما. إيزومي اتأسف على تأخيره، بس شيكاموري البنت اللي زي القمر وطيبة جدا ما زعلتش خالص، لأنها دايما بتبقى فاهمة مصايب إيزومي حتى لو خلاها تستنى كتير. الاتنين القطايط دول وهم ماشيين على الرصيف رايحين المدرسة، شاحنة كبيرة جاية بسرعة ناحيتهم. شيكاموري على طول زي البرق شدت إيزومي ناحيتها بعيد عن الخطر وسألته لو هو كويس، وقربها منه خلى الواد الموكوس ده يتكسف ووشه يحمر. إيزومي ساعتها بيفكر إن حبيبته مش بس زي القمر، أحيانا كمان بتبقى روشة فشخ بشكل مش طبيعي، وبيحس بفرحة غريبة لما بيشوف الجانب ده منها، وبنعرف إن باين عليه واقع. وصلوا المدرسة وأول حاجة عملوها إنهم بصوا على قائمة الفصول وكانوا بيتمنوا يبقوا في نفس الفصل. شيكاموري كعادتها كانت هادية جدا، بس إيزومي المجنون كان بيترجى بصوت عالي إنهم يبقوا سوا، ولحسن حظه اكتشفوا إنهم فعلا في نفس الفصل ومعاهم أصحابهم. بعد كده شيكاموري راحت مع هاتشي ميتسوي ونيكوزاكي، وإيزومي راح مع يوزوكا، فانفصلوا شوية. وأول ما شيكاموري اتأكدت إن إيزومي مش موجود ما قدرتش تخبي فرحتها إنها في نفس الفصل معاه، وصرخت من قلبها من الفرحة. هاتشي ميتسوي شافتها وهي في السما من الفرحة، وإيزومي كان مبسوط إنه مش لوحده اللي فرحان. بس لما شافت إيزومي شافها وهي بتصرخ كده من الفرح وشها احمر من الكسوف. في الفصل كان الشباب بيتعرفوا على المدرس. إيزومي كان أول واحد يعرف عن نفسه، بس زي عادته بوظها وقال اسمه غلط، قال إيجومي بدل إيزومي. في الفسحة وهم بينضفوا السبورة المساحة طارت ناحية إيزومي، بس شيكاموري بسرعتها المعتادة مسكتها قبل ما تضربه، لكن المساحة جت في دماغها هي بداله. وإيزومي اتأسف وهو بينفض الطباشير من شعرها، وده خلاها تتكسف وتروح الحمام. وهي مش موجودة شوية زمايل راحوا لإيزومي وسألوه ازاي واحد زيه عنده حبيبة زي شيكاموري، وقالوا له خلي بالك عشان حظك الوحش ده ممكن يأثر عليها بالسلب. شيكاموري القمر لما سمعت الكلام ده وهي راجعة دخلت وقالت لإيزومي إنها عايزة تخرج معاه، بس قبل ما يمشوا بصت للزمايل بتوعهم بنظرة خلتهم يترعبوا، ومع ذلك قالوا إنها حلوة حتى وهي زعلانة. بعد المدرسة يوزوكا دعا إيزومي إنهم يخرجوا، واتضح إن شيكاموري وهاتشي ميتسوي ونيكوزاكي هما كمان ناويين يخرجوا، فقرروا يتجمعوا كلهم ويروحوا يلعبوا بولينج. في صالة البولينج يوزوكا ونيكوزاكي كانوا متحمسين بالزيادة، بس الباقيين قالوا لهم يهدوا شوية. وهما بيتكلموا إيزومي اتكسف لما شاف رقبة شيكاموري وهي رافعة شعرها عشان ما يعطلهاش وهي بتلعب بولينج، فراح طلب من يوزوكا يجي معاه يجيبوا الكور، وده كان منظر يضحك زي رجالة العصر الفيكتوري اللي بيتهزوا لما بيشوفوا رقبة بنت. لما الولاد مشيوا هاتشي ميتسوي ونيكوزاكي قعدوا ينصحوا شيكاموري انها تتصنع انها مش شاطرة وما بتعرفش تلعب بولينج عشان تبقى كيوت في عين إيزومي. يوزوكا لعب الأول وجاب 7 دبابيس، نيكوزاكي جابت اقل شويه، وهاتشي ميتسوي رغم انها رمت الكره ببطء جابت سترايك. ولما جه دور شيكاموري فكرت في نصيحه صحابها، بس في الاخر قررت انها تكون روشه بدل ما تكون كيوت، فجابت سترايكات كتير ورا بعض والناس في الصاله كلها كانت بتشجعها. إيزومي كان مصدوم فشخ من اللي شافه، بس في نفس الوقت كان شايفها كيوت برضه. بعدين في يوم عاصف وهم راجعين البيت شيكاموري منعت جورنان من انه يضرب إيزومي في وشه، وإيزومي اتأسف بس هي قالت له انها متعوده ومفيش مشكله. وهنا إيزومي قال لها انه بيحس انه هو خيبان عشان دايما محتاج حمايتها، وهو فعلا خيبان ما بيكدبش. فشيكاموري وقفت وقالت له لو كلام زمايلهم بيضايقوا، فإيزومي قال لها انه مش زعلان، بس قبل ما يكمل لفته كبيره وقعت من محل وكانت هتخبط فيه، وشيكاموري زي الفارس بدرعه اللامع ركلت اللفته بعيد وقالت له ان كل اللي عليه انه يفضل جنبها وهي هتفضل تحميه عشان ده مش مضايقها وهي عايزه كده وبتحب كده.
وهنا ايزومي السم بقلبه دق من كلامها وقال لها انه بيحبها، فاتكسفت وعاتبته انه يقول كده في مكان زي ده. بعدين في يوم البطولة الرياضية الولاد كانوا بيلعبوا كورة والبنات كانوا بيلعبوا كورة طايرة. ايزومي جوه نفسه عارف انه مش شاطر في الرياضة ودايما بيتعرض للاصابات، فقرر انه يشجع شيكاموري بدل ما يلعب. بس للاسف جدول ماتشات الكورة والكرة الطايرة كان متضارب. ايزومي مسك ايديها وقال لها انه هيفضل يشجعها حتى لو من بعيد. في ماتش الكورة زي ما توقعت ايزومي حظه الوحش اشتغل تاني، رباط جزمته اتفك وهو بيحاول يمسك الكورة فوقع على الارض. ومرة تانية المنحوس لما حاول يشوط الكورة الرياح خدتها بعيد ووقع تاني على الارض. واخر مصيبة الكورة جت في دماغه. شيكاموري شافت ده من بعيد وما قدرتش تستحمل فجريت عليه رغم ان ماتش الكرة الطايرة كان هيبدأ بعد دقايق. ايزومي راح مستشفى المدرسة وشيكاموري فضلت جنبه وقلقانة عليه جامد، ولما عدلت شعره شافت جرح كبير في الجبهة بتاعته. وهنا ايزومي قال لها ما تقلقش لانه تعرض لاصابات وحشة كتير قبل كده، وشيكاموري قالت له يفضل جنبها عشان هي بتقلق عليه جامد. وقبل ما تروح ماتش الكرة الطايرة ايزومي قال لها انه كمان يقدر يحميها. شيكاموري ضحكت وقالت له يمكن يقدروا ويتغطوا تحت البطانية ويسيبوا الماتش. وهنا ايزومي اتكسف ووشه احمر وهي ضحكت ومشيت. في ماتش الكرة الطايرة فريق شيكاموري ونيكوزاكي كانوا قدام فريق قوي جدا. ايزومي ويوزوكا وصلوا في الوقت المناسب وايزومي شجع شيكاموري بصوت عالي وده خلاها تتحمس وفريقهم يفوز. ايزومي هناها ومسك ايدها وقال لها انها كانت زي النجمة. هي اتكسفت وقالت له انها بس عملت كل اللي عليها عشان هو كان بيشجعها. بعد الماتش شيكاموري بقى عندها معجبين كتير وكلهم عايزين صور وتوقيعات، بس لما شافوا ايزومي سألوا لو هو حبيبها وقالوا انه كيوت، ولما حد حاول يقرب منه شيكاموري اتدخلت على طول. بعد كام يوم شيكاموري كانت لسه محاصرة بالمعجبين وحتى نيكوزاكي كمان بقى عندها معجبين. ايزومي ساعتها كان متضايق جامد عشان ما يعرفش يقرب منها، وهو ويوزوكا واقفين جنب الشباك. كرة جت ناحية ايزومي ويوزوكا زقه بعيد واتخبط هو بداله، وساعتها شيكاموري شافت كده وغارت من يوزوكا. وبعد المدرسة وايزومي لوحده كان هيقع من السلم بس شيكاموري لحقته، وبجد مش عارف ازاي في حد منحوس وموكوس كده في نفس الوقت. وساعتها قالت له انها عايزة تروح معاه هو بس وانها غيرانة عشان كان مع يوزوكا اكتر منها. وساعتها ايزومي ضحك وقال لها انه كان رايح يستنى عند بوابة المدرسة عشان وحشته جامد. وساعتها شيكاموري فرحت واتكسفت في نفس الوقت. بعد كده في يوم يوزوكا ادى لايزومي تذكرتين سينما الاتنين وقال له انه ما يقدرش يستخدمهم عشان عنده شغل، فايزومي قرر يعمل موعد غرامي مع شيكاموري. وبالليل ايزومي فكر في كل المرات اللي خرج فيها مع شيكاموري وحصلت له مصايب، فقرر يجهز نفسه كويس المرة دي عشان الموعد ده. جهز شنطة ظهر مليانة حاجات، بس للأسف الشنطة اتقطعت فسابها في البيت. في الطريق شاف طفلة ضايعة فوداها للشرطة وده خلاه يتأخر شوية، بس شيكاموري كانت مستنياه زي العادة. ولما شافها اتفاجئ انها كانت احلى من المعتاد. سألته ليه بيبصلها كده وقال لها انها زي القمر. وهما الاتنين مع بعض في القطر رايحين السينما. ايزومي بدأ يحلم انهم بيبوسوا بعض وهما بيتفرجوا على فيلم رومانسي. جوه السينما ايزومي حاول يعرف شيكاموري بتحب نوعية افلام ايه، وهي قالت له انها تتفرج على اي حاجة هو عايزها، بس هو اصر من باب الجنتلة انها تختار هي المرة دي. وهنا شيكاموري اختارت فيلم رعب وده فاجئ ايزومي، فسألها لو هي بتخاف قالت له انها بتخاف بس بتحب تتفرج برضه. ايزومي بدأ يحلم انها هتخاف وهتتعلق فيه، بس في الحقيقة العكس هو اللي حصل. هو زي العبيط خاف جدا وشيكاموري مسكت ايده طول الفيلم عشان يحس انه مش لوحده. بعد الفيلم شكرها وقال لها انه كان ممكن يتشنج لو ما كانتش موجودة. هما الاتنين كانوا ناويين يروحوا ياكلوا حلويات، بس حظ ايزومي الوحش ده اشتغل تاني واكتشف ان محفظته ضاعت واتأسف لشيكاموري، بس هي زي العسل قالت له ان عادي مفيش مشاكل. وهم راجعين في الطريق قابلوا اهل ايزومي ودعوها تاكل معاهم في البيت وشيكاموري وافقت. وفي بيت ايزومي اهله رحبوا بيها جدا، وكالعاده شيكاموري انقذت ايزومي لما شوكا كانت هتخبطه وده خلى اهله ينبهروا بيها. يوميها اكلوها احسن اكل وايزومي قال لها ان ما كانتش متوتره خالص، بس هي قالت له ازاي ما تكونش متوتره وهي في بيت حبيبها. وهناك امه قالت لها تتحمل ايزومي شويه عشان هو عبيط.
عبيط، وقالت لهم انها بتحبه عشان هو طيب وانها تفضل تحميه. وساعتها امه اتفاجئت واتمنت لو شيكاموري حبيبتها هي. في النهاية ايزومي يمكن حظه وحش دايما، بس هو محظوظ جدا ان عنده شيكاموري اللي مش بس زي القمر، دي كمان روشة بشكل مش طبيعي. وفي النهاية اتمنى لك الحظ السعيد انت كمان يا صديقي، وربنا يوعدك بواحدة زي شيكاموري. بنوصل لنهاية الفيديو بتاعنا، يا ريت لو عجبك الفيديو تعمل لايك وتشترك في القناة عشان تتابع معانا اجمد الملخصات.